أول ما عرسنا مشيت حياتنا بالباهي 3 سنين هكاكا الأولى، يمشي هو ويجي على إيطاليا يخدم بأوراقه ويمشي ويجي وعنا طرف أرض نبنو فيها بنيناها بشوية بشوية وسكننا فيها بريسك 3 سنين هكاكا، هو يخدم في إيطاليا يمشي ويجي بأوراقه. نهار منعرفش عمل مشكلة غادي في إيطاليا نحولو أوراقه هبط، بقى كلي ديما يحب يمشي لإيطاليا ومنيتو يحب يعاود يرجع يخدم غاديك، خاطر في تونس لهنا ما فماش خدمة ما فما حتى شيء. سيرتو كي جبنا الصغار يعني بقى معرفش 14 سنة بطال ما يخدمش، انا نخدم ننقش ونحني ونمشي للديار ونخدم، هو ما يخدمش، هو يعاونوا في اخواته. والله هو كانت عنده عادات برشا، عنده صحابه لهنا في الحومة يلموا بعضهم يمشوا للبحر. عنده مثلا نهار في الجمعة يكوروا في المنتزه اللي كنا فيه هذاك ديما يكوروا فيه. وعنده عادة العشية ديما يخرج الطفل الصغير معاه يمشي للقهوة ديما، جيت حتى كي دبر 2000 و 3000 فرنك يجيبهم يجري ياخذ لي بيهم طرف خضرة ويجيب يقول لي طيبين لي ماكلة حكاية مثلا. اما تحسوا حتى كان ما يخدمش عنده حس في الدار، هو علاش حب يحرق خاطر هنا ما ثماش خدمة ما فماش كيفاش يعيش 3 صغار وامهم ما نجمش. اخي باش يبقى ديما يقولوا فلان اعطيني يا خويا اعطيني يا امي اعطيني، يجي نهار ويفدوا باش يقعدوا ديما يعطوه، ما يحب يعمل على روحه خاطر هو استانس بنمط عيش. وقت اللي كان يعيش في ايطاليا كان يخدم لاباس عليه وجو باهي وامور واضحه وبفلوسه، كي هبط هنا لتونس لقى العكس، لقى تعب برشا في حياته. انسان ما نعرفش يخلي روحه هو للشر ويعطي الولاد، وحتى باش يدبر دينار ولا اللي هو يعطيهم الولاد ويشري عظم ويعمل عجة يطيب الولاد، ما عندوش كيفاش يحب يحرق، ما عادش يحب يقعد فيها تونس خاطر تونس ما فيها حد شيء، ما فيها حد شيء تونس. انا وصلوا ولادي تلقاي ياسين ما عندوش بدري، جيهان تلقيني نخيط لهنا في صباطها في الليل ذيك اللبرة الكبيرة هذيك ام المخيط يقولوا احنا باش غدوة تمشي تقرا به. يوم الحرقة ما حبش يتنحى من بالي جملة لحد الآن يعني. لابس شورت ومحجم ومدوش ومبرفن، تلفت البنت الكبيرة قالها ايه اش قولك في الحتة، قالت له يا بابا رك العريس محليك هكا، وعلى كلمة محليك بقى يمكن بحلينا حكاية 4 ساعة يبوس في الصغار وسلم عليا انا، قال لي راني باش نمشي نحرق المرة هذه، اذا كان المرة هذه وصلت هاكا وصلت عاودوا رجعوني ما عادش نخمم فيها جملة الحرقة. ركبوا حكاية 9 متاع الليل يكلم فيا كل شويه يكلمني مازال يزو ما هربش، يكلم فيا يقول لي دليل انا في الباتو وانا بدا يمشي وادعي لي وان شاء الله نوصلوا وان شاء الله هكا انا مطمانه خاطر كونه وقت قبل كان يمشي ويحرق ويوصل لامبادوزا راه ويبقى 3 شهور ويعاودوا يهبطوا اكسبرسي خاطر هو باسم غاديك يقول اكسبرسي يعاودوا يرجعوه. هو المرة هذه على أساس يهزوهم المتزارة ما يهزوهمش لامبادوزا خاطر المتزارة غاديك ينجم يخرج يدور نورمال ما يفيقوش بيه، هو مطمئن وانا زاده مطمئنه خاطر مستانس يمشي ويجي ومانيش حاطتها يعني باش يغرق شقف ولا بتصير حكايه ولا، ركبت مرتاحه يعني ما عنديش حتى تخمام. نمت غدوة الصباح عندي انا عروسه مشيت نقشلها وكل شيء وجيت مروحه، كي جيت مروحه عرضتني مراه في الشارع لهنا قالت لي راه ثم مركب تونسي البارح راه غرق، ما كذبش عليك تصدمت انا ودخت وبقيت يمكن حكايه نص ساعه وما فايقوا فيه ما فقتش، فقت كل شيء من بعد ثم حكايه ثم خارجيه مشينا للخارجيه ثم ناس جابت فيديو كل مهبطينه هو باين في الفيديو اللي هو موجود، بعد جينا نشوفوا ثم قائمة متاع عباد ناجية هو ماهوش معاهم
وسألت انا ولاد غاديك بحكم دبروا تليفوناتهم وكل شيء في لمبدوزة، سألتهم قالوا لي راهو الراجل اللي عنده 3 صغار راهو عامة معانا وبعد سلم ما نجمش يكمل. انا في بالي باش يجيبوه، حتى غرق باش يجيبوه باش ندفنوه باش نرتاحوا. يا اخي بعد لا ثم لا جثة لا ثم حتى شيء، ما فما حتى شيء لحد الان. حسيت تبدلت برشا حاجات. بنتي وصلت لكبيرة، وصلت 4 ولا 5 شهور في دار ماماتها، تقولك ما ندخلش للدار، الدار ما فيهش بابا ما ندخلهاش، والدار ما فيهش ضحك وما فيهش حتى شيء، بابا كان مزهاها وكان ما تدخلوش. والطفلة هذيك الصغيرة وصلت بريود ما تتكلمش. ساعات تجينا بريود والله نبدو نضحكوا شيخين، ساعات تجينا بريود حالة اكتئاب جملة واحدة، الطفل يبكي الطفلة تبكي، يتذكروه في عرس يتذكروه في حكاية، تصويرته ديما ينحوها من غير يعاودوا يرجعوها كيبدو. معلش البارح ثم غنية كان يسمع فيها بوها، حاطين الغنية تقلبت الدار والد كلها بكي كلهم يتبكوا على بوهم. بين هو فضاء انا لا عرفت روحي ارملة لا عرفت روحي متزوجة، ما نعرفش ما ما تنجمش تقول ارملة وما تنجمش تقول معرسة، بين هو وفضاء. انا توا نحس روحي كأني ريت هو الانثى نتاع الاسد ديما عامله هكا، ديما نحس روحي نحب نوري روحي اللي انا قويه، وانا في داخليتي مانيش قويه، داخليتي ضعيفه، ما نوري للعباد اللي انا قويه، مش مخليش حتى واحد ياخذ فرصه فيا ولا في ولادي. ومنيتي نعرف حقيقته باش نجم نجاوب ولادي. ديما عندي امل اللي هو باش يجي، ديما عندي امل اللي هو نهار باش يدق علينا الباب ويجي.